السلام عليكم خوتي تيارتية، ها واش ديروا؟ راني جبت بتيه، هاي ليك راكم تشوف فيها، هذا كاع ما تاع climatiseur. هذيك ما تقلقوا روحتكم والو، حسبي الله ونعم الوكيل، رانا في استعمار كحل. هذه هي الكبيره، هكذا ديروا كيما ندير انا، وهذه هي الصغيرة اللي نعمر فيها. هذه حاشاك نغسل بها مصاصتي وندوش بها normal. ما عندناش الماء كيما نتوما ما عندكمش الماء، ما تحرقوا ما والو، قولوا حسبي الله ونعم الوكيل. يكذبوا عليكم، يقول لكم الجفاف وما الجفاف، راك فاهم؟ بلاد مخدوعه، وليد الحرام عايش وليد الحلال طايش. اللي حاكمينا ما راهمش جزائريين، حاشا الاحرار، حاشا كاين عباد في الدولة ولاد فاميليا جزائريين احرار، بصح الغلبة او ولاد الزينه، ولاد فرنسا. فرنسا هذا كاع مشكل، فرنسا هي اللي يدير فيه هكذا. خوتي، يجيبوا بتيه هكذا وتعمر goutte à goutte و normal تسحقها الماء.